السلام عليكم. مؤخرا Google Gemini لاحت واحد Gemini CLI. المهم المنافس ديال Claude تا هو بنفس ال principe ديال ال terminal، donc غنجي نجربوه، على الاقل نديرو على الاقل غير ال setup هاد المرة. كيفاش نديرو ليه ال setup؟ Donc ها هي repo في GitHub، let's just follow the instruction. دايرين prerequisite، ensure you have node تا تا تا. المهم اول حاجة تشيكي if عندك Node JS ولا لا في ال PC ديالك. Donc بحال هنا عندي Node JS. في الحالة اللي ما كانش عندك، اجي نيشان Node JS، ال website ديالهم، دير install Node JS ولا الامور غادي تكون هي هاديك. انا نخلي لكم link في ال description. And next thing هو انه نديرو npm install. غادي نديرو واخا راه déjà درتها، هو ما خصها تسربينا دغيا. المهم هي طور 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 طور. هي بما خدامة. نشوفو هاد ال command هنا باش نرانيو. This may provide a future present control which model you use. دابا هذا راه بحال كاين VS Code، راه كاين فرق كبير ما بين انك تخدم prompt في ال website و prompt في ال terminal. هذا غير ديال ال coding، راه كاين فرق كبير. واحد l'avantage اللي كاين في هذا ما كاينش في هذاك في ال website. بحال تدخل ChatGPT وتعطيه prompt وتعطيه الكود وتقول ليه بحال زيد لي fonction، نحيد ليه fonction من هنا، زيد هكا، في الاخر هو تيعطيك output. هنا العكس، هنا ال output يقدر يعطيك output text au même temps تيعطيك changes في ال files عندك هنا اللي عندك في ال environment. Donc هو déjà سالا، نجي نديرو هادي هاكا. ها هو. Donc هنا خصنا نحددو الدار كيفاش بغيناه يبان. نديرو هكا، وهنا خصنا نديرو ال login authentication. Let's still log with Google. Alright، نحيد لكم هنايا. هنا غير دير تلينكي مع الجيميل الايميل ديالك. انا ندير كيما هكا. ها هو صح، normalement تعطيكم fenêtre كي بحال هكا. The authentication with Gemini could assist Claude Code with Gemini assist with the Gemini CLI was successful. Donc صافي هو نجح. To learn more تاتا نقدرو نقراو على ال documentation من بعد. To learn more about the ما علينا. لا نفس ال plan ديال Claude، نفس ال plan ما يمكنش. تا هو عندو الكماد كي بحال هكا. Basics used to specify for context to target specific. المهم ما علينا، ها هو quick guide on how. You can set up the Google Gemini CLI. So غادي نجربوها، نتيستيوها، نديرو واحد compétition ما بينو وبين Claude، نشوفو شكون احسن. Donc نتمنى هذا يكون فيديو خفيف. يلا، see you next time ان شاء الله.